السلام عليكم mes sœurs، ان شاء الله تكونوا بخير وتلقاكم هاد la vidéo بصحة وعافيه. اليوم جيتكم بوصفه جديدة كنت حبطها في الانستغرام mais ما خدمتهاش باش نحطها لكم في اليوتيوب. اليوم كتب ربي نحبطها لكم. عجينه وحده نخرجوا تشكيله تاع هاد الحلويات، يعني boîte تاع 250 غرام تاع مارغرين تخرجوا هاد الاشكال الجميلة واللي تحمر الوجه vraiment. قريب بمناسبات الباك ان شاء الله les résultats ديالو قريب، ان شاء الله يسمعنا اخبار الخير ويسمعكم اخبار الخير ويفرحكم ان شاء الله. ما تنساوش ولا شفتوا la vidéo لاول مرة ولا قناتي فضلا وليس امرا فعلوا جرس التنبيهات وديروا اشتراك وتخليوا les j'aime و commentaire على la vidéo. نبداو على بركة الله. في récipient نحطوا boîte تاع مارغرين تكون بدرجة حرارة الغرفة، مغرفه كبيرة تاع la vanille، قرصة ملح، وكاس غير صبع تاع سكر glace. تغربلوه bien sûr parce que شتوه يجي محجر شوية، ونزيدو حبه بيض مع صفار بيضة، نضربوهم bien مع ربع كاس زيت حتى تحصلوا على une pommade، يعني تحصلوا على كريمة. نبداو نضيفو في النواشف. هنا واش نضيفو؟ كاس مايزينا ونزيدو نضربو ونبداو نزيدو في la farine. نديرو غير كاس واحد مع paquet خميره. paquet خميره لازم تغربلوها خاطرش تجي هكا فيها les grumeaux. ونجيو نقسمو la pâte ديالنا على ثلاث اجزاء كيما راكم تشوفوا. هنا قلت لكم غير كاس فرينه. كي نكهو la pâte ديالنا نبداو نضيفو الفرينة، يعني نزيدو لها الفرينة اللي تحتاجها. هنا خلطت المكونات وجيت نقسمها. الجزء الاول راح نديرو بنكهه الشوكولا، يعني معشوق الجزائريين sablé chocolat ولا اي كاطو تاع الشوكولا. نضيفو مغرفه ونص كبار تاع الكاكاو بني، ماشي الكحل، البني. كاين يعني من احسن الماركات تاع الجزائر بيمو، الكاكاو تاع بيمو. كي تروحوا تشرو سقسيوهم على الكاكاو تاع بيمو يجي بزاف بنين. وتخلطوا وتضيفوا en même temps la farine حتى تحصلوا على عجينه تكون شاده روحها وطريه. تلموا بلا ما تعجنوا باش نتفاهموا. هنا تحصلنا على العجينة الاولى، نغطيوها papier film ونروحوا للذوق الثاني اللي هو ذوق الفراوله ولا اي ذوق تحبوه. يعني حبيتو citron ديروا pâte arôme citron، حبيتو la fraise ديروا pâte arôme تاع la fraise. هنا انا ما كانش متوفر عندي pâte arôme تاع la fraise، donc رحت درت fructa arôme غبرة. من فضل يعني من المستحسن ديروا pâte arôme، يعني تقدروا تتحكموا في القطرات. انا غلبتني المغرفه جات شوية foncée، انا كنت حبتها تكون claire mais معليش ما كاش مشكل. ونبداو نضيفوا في la farine ونلموها ب la farine. قلت لكم لموا بلا ما تعجنوا حتى نتحصلوا على العجينة طرية وشاده روحها. نغطوها papier film ونروحوا le troisième goût والاخير. هنا تاني عندكم un large choix، تحبوا تزيدوا له غير la vanille ولا farine كيما درت انا باش ندير les fonds de tarte تاع الكراميل و les sablés، ولا حبيتو ديروا ذوق كراميل ولا كيما حبيتو. انا حبيتو تبعوا الوصفة. انا في ال partie الثالثة درت غير la vanille وكملت la farine، يعني la base sablé، يعني sablé la base، يعني غير ب la vanille. نزيدو la farine حتى تتلم لنا العجينة تاعنا، نزيدو نغطوها papier film ونغطيوها ونحطوهم في ال réfrigérateur واحد ربع ساعة. تحبوا تخدموهم directement خدموا، ولا ما عندكمش الوقت ما تنساوش تخليو لي اشتراك و j'aime و commentaire ولا كنتو تشوفوا la vidéo لاول مرة هكا باش تشجعوني نزيد نحط في اليوتيوب ونولي يعني نحط لكم كل يوم. هنا بعد ما ارتاحت ربع ساعة نروحوا نخدموا النوع الاول اللي هو la base معشوق الجزائريين الصابلي بدون منازع، لازم يكون حاضر في الطاولة تاع المناسبات في تاع كل يوم. هنا نحلو على سمك تاع نص سنتيمتر باش تجيكم الخدمة نقية وما تبداوش تزيدوا la farine وتنشف لكم la pâte. خدموا ب les papiers cuisson، حطوا واحد من تحت وواحد من الفوق. انا درت l'emporte-pièce الصغير كامل تاع 4 سنتيمتر، نحبهم يجوني صغار، وترفدوهم بال lisseur هذيك وتحطوهم في السنيوه يطيبوا ربع ساعة. انا نحبهم بيوضه شوية من الفوق. ونروحوا النوع الثاني، درت les fonds de tarte طيبتهم تاع ال caramel chocolat كيما راكم تشوفوا. تعمروهم ما ديروهمش رقاق بزاف يجيو يتكسروا ما يجوش كامل بنان، ديروهم يعني شوية شوية. هنا تتقبوهم وتحطوهم يطيبوا. لمدة 20 دقيقه. تحمروهم من الفوق شوية باش يجيو croustillants، ما يطراوش كي نحطوا لهم الكراميل والشوكولا. نروحوا للنوع الثالث والرابع تاع la fraise وتاع الشوكولا، طيبوهم مده 20 دقيقه. نروحوا la crème. هنا عندنا 150 غرام زبدة ولا مارغرين تكون بحرارة الغرفه، نضيفوا لها نص كاس تاع 220 ml تاع sucre glace ونص كاس تاع الشونتيي تانيت نفس القياس الكاس هذاك تاع الكازوس. نضربوهم. l'astuce كامل تقول لكم بزاف يقولوا لي طاحت لنا la crème ما جاتناش مليحه. لا لا، هي لازم تضربي ال mélange هذا حتى يبيض، يعني maximum 10 دقائق وانت تضربي حتى تولي لنا la crème بيضة كما راكم تشوفوا. هنا نقسمها على ثلاث اقسام، plutôt قسمين. القسم الاول درتو ب chocolat à tartiner، انا نستخدم مرجان تجي بزاف بنينه، malgré تجي شوية liquide بصح تعطينا الذوق يعني بنين. هنا تزيدوا حوالي واحد زوج مغارف، درت زوج مغارف، وانتم على حسب الذوق ديالكم تحبوها بزاف foncée زيدوا، يعني على حسب الذوق برك، ما تضربوهاش، ديروها غير بال spatule بلا maryse وتعمروا la poche à douille تاعكم. هذه هي الحلوة بعد ما طابت لنا كامل. نروحوا للقلوبه. هاد la fraise درتو ب l'emporte-pièce تاع القلب. ما ديروش عليا من داك الهضرة تروح، خاطرش ماشي مداريه مع les vidéos طوال. نعمروا la poche à douille، قلت لكم قسمتهم على قسمين، الذوق تاع الشوكولا والذوق هذاك تخليوه هكذاك خاطرش فيه الشونتي، يعني الشونتي فيها عطر. نعمروا القلوبه ب la crème هذيك crème au beurre، ونزيدوا زدت من الفوق cure تاع la fraise في الوسط. تقدروا ديروا même ال confiture تاع تجي بنينه، وتسقموا كامل الطروفه كيما راكم تشوفوا. لازم ما تخليوش يعني des trous ولا يعني تعمروا، même ولا صبتوها فارغة شوية تزيدوا تعمروها وتليسيوها هكا بيدكم ولا ب spatule ولا. جربوها mes sœurs والله ما تندموا. اللي عندهم مناسبات، عرس، حطوهم مع قهوة حليب، حفلات تاع الباك كيف كيف مع قهوة حليب. vraiment ماشي حاجة مكلفه، يعني راح تقتصدوا وحاجه كيما قلت لكم تحمر الوجه وشابه و surtout بنينه. انا كامل اللي ذاقوهم، انا درتهم في العيد، يقولوا لي on dirait pas une pâte وحده، هما تبان لهم كل عجينه وحدها. جربوها و vraiment والله ما تندموا. كيما قلت لكم نكملوا. زيد درت تاع الشوكولا، عمرتها كامل. تقدروا ديروا la même méthode، ديروا la crème au beurre وتزيدوا في الوسط ديروا chocolat à tartiner. انا ما حبيتش parce que تجي بزاف ثقيله. نتوما ولا حبيتو ديروا chocolat à tartiner، خليو un trou في الوسط وديروا chocolat à tartiner وتسكموا هكايا، يعني تليسيوها بيديكم ولا بهذاك l'outil تاع الزبدة كيف كيف. mais انا je préfère تاع اليدين plus pratique وتزربي يعني مليه ليه. هنا بعد ما كملت درت عمرت هذوك les sablés، نروحوا للكراميل. هاد الكراميل وجدتها في الدار، ولا حبيتوا la recette راح نكتب لكم تحت المكونات تاع الوصفه. نعمرو نديرو شوية في la poche à douille ونعمرو les fonds de tarte ديالنا كطبقه اولى كامل، يعني ما تعمروش قسم غرفة تاع ال dessert، parce que انا les fonds de tarte هادو ديالي ماشي صغار صغار mais متوسطين. ونزيدو نوجدو la ganache كيما قلت لكم، نكملوهم كامل ونروحو la ganache. la ganache درت تاع الحليب، دوبت 7 مغارف 8 مغارف كبار هكاك تاع الحليب، واحد ربع كاس حليب، وحطيت له الشوكولا مع noisettes تاع الزبدة وتخلطوهم هكذاك. تخليو حتى الحليب يسخن وتحطوا له الشوكولا مع الزبدة وتخلطوا، تحصلوا على une ganache يعني on dirait تاع la crème liquide. انا نحبها خير من تاع la crème liquide. وعمرت كيما قلت لكم بالشوكولا. ونروحوا للصابلي، عمرت بالمعجون عادي، تقدروا ديروا colorant، تقدروا ديروا تاع la fraise. وهذوك les sablés من الفوق درت لهم sucre glace باش حطيتهم من الفوق. ورحنا نغلاسيو les sablés تاع الشوكولا. هنا درت la marque Prima parce que نحبها في الذوق، هي اللي vraiment اللي ما تبدلتش. درت deux boîtes، هي البواطه فيها 90 غرام، دوبتها وزدت لها مغرفه تاع الزيت وبديت نغلاسي. هنا ك astuce باش ما يجيكمش هذاك les bordures الطروف هذوك يجينيو، toujours كيما تغلاسيو حبه دنيوها باش يروح كامل هذيك الزياده. وزدت بعدا بنفس الشوكولا درت هكا خطوط رفيعة، وزدت درت des paillettes. واش عندكم يعني هذوك les boules الصغار تاع كالبو ولا واش عندكم، وتخلوهم يبردوا. والنوع الاخير هذا كاضافه درت 3 couches تاع chocolat glacé تاع بريما، زدت الكراميل ودرت خليط بين كيك كان قعد لي مع feuilletine ولميتو ب chocolat à tartiner وبوينو، وتحصلت على une pâte. عمرت به هاد كامل هاد السيليكون وغطيته بالشوكولا وكونجليتو باش ما يتكسر لكمش. خياتي لازم الكاطو يبرد مليح، خاطر شكون ما يبردش مليح كيما تنحيو، surtout كي يكون هكا فيه بزاف les détails راح يتكسر لكم. وجبت les sablés كنت طيبتهم هذوك بعد نفس العجينة، حطيت شوية شوكولا ولصقت بهم هاد ال gâteau prestige. والتزيين كيما حبيتو ديروا اي حاجة. انا زينته غير ب feuille d'or، تقدروا تلصقوه شوية مكسرات ولا même transfert تاع مناسبة تاع عيد سعيد، حج، soutenance. وهكا كملنا الكاطو ديالنا تاع la fraise. غلاسيتو كيف كيف بال chocolat blanc parfumé، درت لها colorant تاع la fraise وزينتها بورد الشوش. والباقي كيما راكم تشوفوا التشكيلة ولا اروع، باقل التكاليف تخرجوا هذا le plateau اللي يحمر الوجه. ما تنساوش تخليو لي j'aime و commentaire هكا باش نداوم على اليوتيوب، كل ما نشوف المشاهدات عالية وتشجعوني بتعليقاتكم الجميلة والمشجعه راح نتشجع ونولي نحط لكم وصفات حصرية. Pourquoi pas نولي نحط هنا وما نحطش في الانستغرام. راني قسمت لكم حبه باش تشوفوها من الداخل، sablé chocolat جاي يذوب في الفم مع ديك la crème اللي زادت له بنه على بنه. ما تنساوش كيما قلت لكم تجربوهم، تبعتوا لي تطبيقاتكم في الانستغرام. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحتكم، نتلاقاو في la prochaine vidéo. ما تنساوش تدعموني باش نولي نحط لكم مزيد من الوصفات. سلام.